اللي بغى يفهمو غادي يمشي لمدونة التجارة وغادي يقرا بعض الفصول اللي هي في الاول ديال هاد المدونه، يعني ابتداء من الفصل 40 كنظن والفصول اللي تبعها كيتكلم على السجل التجاري. اذا اشنو هو هذا السجل التجاري؟ السجل التجاري اولا تيكون موجود في كل الاقاليم على مستوى المحاكم اللي كاينه في ذاك الاقليم، المحكمة اللي كاينه في الاقليم. اذا الا كانت محكمة ابتدائية راه تيكون تابع الكتابة الضبط، كاين واحد المصلحة سميتها مصلحة السجل التجاري، او تيكون في المحاكم التجارية بالنسبة للمدن اللي فيهم محاكم تجارية. هذه كتسمى الفرعيه، هذه كتسمى السجلات التجارية الفرعية او المحلية. ثم كاين واحد السجل التجاري المركزي اللي هو موجود في الدار البيضاء، واللي كاين في المكتب المغربي للعلامة الصناعية والتجارية.